Bravo coach. السلام عليكم. مباراة كانت صعيبة ولعبنا مع فريق يلعب كرة جميلة اللي متصدر ترتيب كيفنا، رانا كيف كيف الترتيب. الحمد لله اليوم فزنا في الملعب تاعنا، شرفنا الفريق تاعنا، شرفنا ال public اللي حضر معنا اليوم بقوة. مازال المباريات القادمة ان شاء الله نزيدو نفرحوهم اكثر واكثر ان شاء الله. فرحة كبيرة كانت مع الجمهور اللي وصلناكم عشتوها. ما يخفالكش والله لا كنا خايفين من هذه المقابلة، والله sincèrement انا واحد من الناس كنت خايف من هذه المقابلة. الحمد لله اليوم فزنا بهذه المقابلة، نظن عندنا 14 نقطة، مازال البوديوم طويل ان شاء الله، وفرحنا هذا ال public اللي يستاهل كل خير، مازال ان شاء الله نزيدو نفرحوهم. الحمد لله ربي وفقنا بفضل اللاعبين اللي ضحاو اللي داروا مجهودات تاع préparينا هاد السيمانة، و malgré انا chaque match كل match ن préparو les matchs جايين. الحمد لله رانا نكملوا في سلسلة الانتصارات، وان شاء الله نزيدوا نخدموا. ودرنا تعليمات تاع المدرب تاعنا، والحمد لله كما يقول لك ربي وفقنا، ومازال ان شاء الله championnat طويلة. انا نشوفوا فيكم المباراة راكم تاكدوا القوة تاعكم مع المدرب الجديد اللي بدل اللعب تاع المولوديه نوعا ما. الحمد لله كما قلت لك هذه بفضل الخدمة وكما نقول لك المدرب جاب طريقه كما افكار جديدة رانا نخدموا بها، ومن ناحية ثانية psychologique، والحمد لله اللي ربي وفقنا، وان شاء الله مازال خير قدام ان شاء الله. فرحه كبيرة مع الجمهور المولوديه اليوم. الحمد لله ça fait plaisir، في شحال ما شفناش فرحه كيما هكا، جمهور كما يقول لك اليوم ستاد كان معمر، وان شاء الله ماذا بينا احنا كل ماتش كيما نربحوا و toujours يكون عندنا ستاد بالله كيما هكا ونكملوا فيها ان شاء الله. اخر سؤال، ربما غادي تروحوا بقوة بجرعه معنوية كبيرة للاقبو بعد هذا الانتصار اليوم امام وفاق سطيف. Bien sûr مع اللي رانا كما قلت لك رانا في سلسلة الانتصارات ان شاء الله نزيدوا نكملوا فيها، نزيدوا ن prouverو بفضل الخدمة وتضحية ثاني اللاعبين نشكرهم malgré كاع، حتى اللي راهم les blessés ثاني ما ثاني ما نكذبوش، ثاني هما ثاني راهم يضحوا، même رانا كما يقول لك مجموعة، رانا مجموعة في رحبه اخوه، رانا نتعاونوا وان شاء الله نزيدوا نكملوا فيها ان شاء الله. ربحه حلوة parce que c'était un match très difficile contre une équipe اللي تعرف تلعب ballon، ils étaient robustes derrière ou devant. Donc الحمد لله on a eu les trois points qu'on méritait, on a bien bossé pendant toute la semaine, donc on méritait les trois points je pense. Donc voilà الحمد لله وفرحنا مع الشعب، ان شاء الله نزيدوا نفرحوا معاه. Ce n'est qu'un match. C'est vrai que في ال classement طلعنا bien، رانا à l'aise، mais مازال رانا نخدموا، وان شاء الله on donnera mieux، on sera à la hauteur ان شاء الله. هذه اليوم ت motiverكم الى اكيد. Bien sûr c'est normal، كل 3 كل ما كل résultat positif ت motiverك للماتش اللي موراه، on avance match par match، وان شاء الله ان شاء الله ان شاء الله on sera à la hauteur في ال parcours اللي قعدنا ان شاء الله.